عليك بالزاد والملح اللي بيناتنا، سامحني. سامحك؟ انت اللي خنت العشرة. لا! في الحلقة القادمة. شكو؟ صار؟ شبيكم؟ ليش تبكون؟ بيدا كل شيء ممكن ينقسم بين اثنين الا الحب. موبايل خليني اروح. امه فرغ المسدس براسي. بس قلبي هو اللي اختار امير، شو اسوي يعني؟ خان الذهب، البداية، الليلة 7:30 بتوقيت بغداد على MBC العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.